مرحبا للجميع، الله يعطيكم العافية جميعا. في كثير من الأصدقاء والناس عم تسأل على موضوع السلم الأهلي، ومين أنتوا وشو بدكم أنتوا بدكم تبويس شوارب، بدكم تضيعوا حق الشهداء إلى آخره. فرح أحكي بهذا الفيديو شوية معلومات إلى علاقة بكواليس إنشاء مجموعة السلم الأهلي، ليش نحن عملناها ومين نحن وشو يعني سلم أهلي وليش نحن بنعمل سلم أهلي. أول شيء بدي أعرف عن حالي مرة تانية، لأنه في كتير ناس ما بتعرفني. أنا اسمي زكي دروبي، أنا صحفي وسياسي. أنا عضو مكتب سياسي لحزب اسمه حزب اليسار الديمقراطي السوري. نحن كنا موجودين من ما قبل الثورة معارضين للنظام، وقدمنا مثل هالشعب السوري بالثورة تضحيات. شاركنا من أول يوم بالثورة وكنا بالصف الأول، وقدمنا تضحيات مثل هالشعب السوري على صعيد المعتقلين وعلى صعيد الشهداء. أيضا تهجرنا مثل الناس اللي تهجرت بسبب هذا النظام المجرم اللي كان موجود ويحتل سوريا. فنحن بالحزب دائما نحن عندنا اجتماع كالمكتب السياسي كل أسبوع، بنناقش فيه التطورات السياسية وما يحصل على الوضع بسوريا وبالعالم. من بدء معركة ردء العدوان واللي صار بعدها بحلب، صرنا نكثف اجتماعاتنا ونكون عم نجتمع بشكل يومي تقريبا. بعد ما انتهوا من حلب وبدأوا يتوجهوا نحو الجنوب وقريبوا، يعني صار قريبين من حما، كان عندنا مخاوف من موضوع الاقتتال الأهلي، ان النظام ممكن يسحب الجيش ويدفع يسلح مدنيين. وعندنا معلومات كان انه عم يسلح مدنيين، يدفع مدنيين بين قوسين علويين مشان نكون واضحين، والاصطدام القوات القادمة لأجل انه يقولوا والله ليكو السنة ذبحوا العلويين، يعمل افكار، يعني يعمل اشكال طائفي، يعمل مشكلة، وبالتالي تنتقل هاي الاشتباكات، تنتقل هاي المشاكل لأماكن تانية، أماكن فيها احتكاك طائفي، ويصير في دم كتير، ونروح باتجاه التقسيم والنظام يعتصم بالساحل ونعمل تقسيم. فكان لازم نمنعه من هذا الشيء بأي طريقة. أنا تواصلت مع أصدقائي ورفقاتي اليسار الموجودين بحمص، معارضين لساتهم. أنا بعرفهم معارضين من قبل الثورة، وكثير منهم دفعوا أثمان غالية وحبسوا سنوات طويلة. فتواصلت معهم كلياتهم، حوالي 10 أو 15 شخص بالمدينة والريف، وفي 3 تقريبا، أنا واثنين، نحن كنا 3، أنا واثنين، صديق دمر سليمان دمر، واحد من الشباب اللي كانوا معنا بالثورة من آذار، من بدايات الثورة، وتم اعتقاله لمدة 4 شهور ببداية الثورة على خلفية نشاطه معنا. هو كان اعتقل، هو ومنصور عتاسي أبو مطيع ومجموعة من 11 واحد بحمص. كنت أنا مسميهم المجموعة الوطنية اللي كانت عم تمنع أي مشكلة طائفية أو مشكلة عم تصير بحمص، وعم تمنع النظام إنه يروح باتجاه البطش الأعمى. فكان هدول صوت العقل. فدمرنا واحد من الناس اللي كان صوت العقل. والثاني، الشخص الثاني هو محمد صالح أبو علي الصالح، وهذا من المعتقلين السابقين على دور حافظ أسد وعلى دور بشار، وبالثورة اعتقلوه عدة مرات، وكان من الأوائل. وبعدين تم صامد يعني حتى صار يعتقلوه لأنه عم يكتب بوستات على الفيسبوك، وتم صامد بحمص وما رضي يطلع رغم كل التهديدات اللي كانت تجي من النظام. فهدول الناس أنا تواصلت معهم، وبدأنا نخطط إنه كيف بدنا نمنع هذا النظام إنه يستبيح سوريا، يعني يستبيح يعمل مشكلة طائفية بسوريا ويصير في دم للركب. وهيك بدأنا نحن بهذا المشروع، وتواصلنا أنا جمعتهم بمكالمة جماعية مع حد من الشباب بغرفة العمليات، وصار في حوار، وصار حوار جميل جدا. أنا ما كنت متوقع إنه حد من هيئة التحرير الشام يحكي بهاي الصيغة الرائعة، كانت صيغة كتير وطنية كانت. وبدأنا نحاول نمنع هذا الشيء. لما صاروا ببواب حمص كانوا قادرين يطلعوا بيان مشهور صار اسمه بيان الزهرة، واشتغلوا على الأرض مع الناس، وحوالي 400 واحد مدني كان معهم سلاح، سلحوا النظام، اقنعوهم انه هدول ما جايين يقتلوكم، هدول ما جايين يذبحوكم، هدول جايين يحرروكم من بيت الاسد، من هذا النظام اللي سرقكم، هذا النظام اللي افقركم، هذا النظام
اللي عم يتاجر باسمكم. فرموا سلاح وقعدوا ببيوتهم، والشباب صدقوا الوعد، شباب غرفة العمليات، وما أذوا أي حدا، ودخلوا بكل هدوء وبكل بساطة. حتى قالوا للشباب إنه يعني الصديق اللي من غرفة العمليات قال للشباب اللي عم يحكوا معهم، قال بتشكلوا مجموعة لجنة من الحي ونحن بنتواصل مع هي اللجنة. فكان أمر رائع كتير. فيما بعد صديق دمار تمينا بالعمل وأنشأنا مجموعة بعيدا عن الحزب. هون صار ما لها علاقة بالحزب، هاي صارت مجموعة مدنية، الناس اللي فيها كلياتهم من ثوار 2011. عنا أصدقاء أهاليهم كانوا يعني عندي صديقة موجودة معنا بالمجموعة أمها وأبوها انسجنوا على دور حافظ أسد، و إذا ما هني بس يعني ما هني بس معارضين، أهاليهم كمان كانوا معارضين لبيت الأسد، معارضين لحافظ أسد، وانسجنوا وقضوا سنوات طويلة من عمرهم بالسجون. هذا المجرم ابن ال60 ب70. ف هاي المجموعة بدأت تشتغل إنه نحن بدنا نمنع يصير في اقتتال طائفي تحت أي بند. يعني في ناس ممكن تكون مدفوعة من النظام، في دول ممكن تكون عم تلعب بدها تعمل مشكلة أهلية بحمص وتنقل الشرارة لبقية مناطق. ونحن أبدا ما كنا بصدام مع السلطة، نحن فرحانين بسقوط نظام الأسد، ونحن بدنا نحمي أهل بلدنا من التدمير. وبنفس الوقت كان عندنا أهم مطلب اللي هو العدالة الانتقالية. نحن طالبنا أكثر من مرة وبكل بياناتنا اللي طلعناها طالبنا إنه نحن بدنا عدالة انتقالية، بدنا محاسبة الشبيحة وبدنا محاسبة المجرمين اللي أثخنوا بالشعب السوري. ناقشنا بفكرة إنه نحن ممكن نعرض ورقة نقول مثلا حطينا 100 اسم هدول الشبيحة المعروفين اللي أجرموا بحمص. طيب أنا هاي الورقة أنا ناس بيعرفوني كزكي دروبي، بيعرفوني كفلان كدمار كأحد من الشباب موجودين يثقوا فيهم، لكن ماذا لو حطينا بهالورقة 100 شخص وإجا واحد تاني وشال اسم من هال100 شخص وحط اسم حدي بريء ووزع ورقة مرة تانية؟ فهذا البريء شو ممكن يصير فيه؟ نحن ما بنقدر نتحمل مسؤوليته. أيضا نحن ما بنعرف مين المطلوب لحتى يعني نحن ما لنا جهة ضابطة عدلية، نحن ما لنا دولة، فما نحن ما بنقدر يعني بتجي مطالبات إنه لازم تسلموا الشبيحة اللي عندكم. طب يا أخي أنا ماني دولة، أنا ماني أمن، أنا ماني شرطة، أنا ماني أمن عام. فصرنا نطالب السلطة بالعدالة الانتقالية إنه طبقوا العدالة الانتقالية بأقصى سرعة. على الأقل طلعوا ورقة أعلنوا فيها أنتم عم تقولوا عنا 13,000 مطلوب، أعلنوا الأسماء، خلي الناس تعرف مين هي الأسماء، وحيلوها للضابطة العدلية للشرطة للأمن، هن اللي بدهم يروحوا يعتقلوهم. والناس اللي بتعرف إنه هذا فلان شبيح اسمه موجود بالقائمة فبتبلغ عنه بتقول لكم هذا متخبي هون. أما نحن ما بنعرف أنتم مين، يعني ما بنعرف مين المطلوب، وما فينا نقول والله فلان هيك يعني نفتح هذا الباب موضوع إنه والله فلان عمل هيك وفلان وهذا شبيح، مشان ما يصير في تقارير كيدية ونرسخ نفس العقلية اللي كانت على دور النظام. تقارير كيدية، نكتب واحد تقرير انه هذا كان شبيح وبالتالي بيتم تصفيته بيتم قتله وهو بريء، بصير في انتقامات. انا حكيت بفيديو سابق بالثمانينات لما واحد جزء من النظام قريب من الامن او له سلطة ما، واعجبته سيدة من سيدات حمص الرائعات الجمال والمكانة الاجتماعية، فحط عليها وقام بكتابة تقرير بزوجها انه هذا اخوة مسلمين وقتلوا، هو شخص قتلوا لهدش هذا الانسان البريء بتهمة انه هذا اخوة مسلمين، واعتدى على الامرأة وخطفها. ومعروف القصة بحمص، الحماصني بيعرفوا القصة وبيعرفوها، وهي بنت عيلة معروفة بحمص. فأنا ليش نكرر نفس التجارب السيئة اللي كانت على عهد حافظ أسد وعهد بشار الأسد؟ أنا عندي تار مع فلان فبكتب فيه تقرير. لذلك نحن كنا عم نحاول قدر الإمكان يعني بنسبة 99.99 نتأكد من المعلومة قبل ما نطلع بيان، بغض النظر إن كان هذا الانتهاك صاير على شخص علوي ولا على شخص سني ولا على شخص من ريف حمص ولا شخص من المدينة. نحن ما بدنا نوقع بهاي المطبات. الانتهاك انتهاك، نحن بدنا دولتنا جديدة بطريقة تانية. فلذلك دائما نحن عم نطالب انه اولى مطالبنا هي محاسبة الشبيحة.
يا سلطة، يا حكومة، يا رئيس سوريا، أعلنوا قوائم بأسماء الناس المطلوبين مشان نتعاون كلياتنا بإلقاء القبض على هدول المطلوبين. لحد الآن نحن شايفين إنه هاي السلطة عما تحاول يعني ما تلقي القبض على المطلوبين، وعم نشوف شلون بتضامن، عم نشوف شلون خالد فارس بحمص، عم نشوف شلون بعدة أماكن حمشة وغيرهم. أتمنى من السلطة إنه تعلن هاي القوائم المطلوبة وتبادر فورا بالعمل على موضوع العدالة الانتقالية وإحالة هاي الناس عم تلقي القبض فيه للمحاكم وتوجيه التهم لإله، مشان ننتهي من هاي المرحلة. في ناس بيقولوا لي هلا ما وقتها، لا احنا هلا لازم نعمل، لأنه إذا ما عملنا هيك هذا الاحتقان الموجود بين الناس راح يقول الدولة ما أنصفتنا، نروح باتجاه ما قبل دولة، نروح باتجاه تصفية حسابات فردية، وكتير ناس أبرياء بروحوا فيها. بنروح للعقلية العشائرية اللي إلها علاقة بالتار، وهي موضوع تاني نحن ممكن نحكي فيه. وأشكركم على متابعتكم. بحلقة تاني بفيديو تاني راح أحكي أكتر شو يعني سلم أهلي، راح أحكي أكتر عن عقلية ما قبل الدولة. وبشكركم كتير على متابعتكم ودعمكم بالتعليقات. شكرا لكم.